السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله الرحمن الرحيم، في ال tutoriel غادي نشوفوا كيفاش نوقف ال mise à jour obligatoire ولا التحديث الاجباري لل Windows 10. غادي نمشي هنايا نكتب services، كنكليكي هنايا على هذه، ها هي services، كتعطينا هاد l'interface هذا. كنقلب على Windows Update وهذا، كندير bouton droit propriétés، وكنجي هنا كندير ليه désactiver démarrage، type de démarrage désactiver، وهنايا arrêter، كندير appliquer OK. ولا درنا هادي ما كيبقاش يطلع لك ال mise à jour وما تيبقاش يقلب عليها. وان شاء الله الرحمن الرحيم في ال tutoriel الجاي، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وتابوناو في la chaîne، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.